بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال ان شاء الله تعالى. اللي غادي نشوف هذا الدرس ديال التريغونومتري السنه الثالثه اعدادي خيال فرنسي. دونك اول شيء غنبداو فوكابولير ديال لو تريانغل ريكتانغل. دونك اول شيء خص يكون عندنا يكون عندنا المثلث قائم الزاويه. دونك دائما خص يكون عندنا ان تريانغل ريكتانغل. دونك عندنا لو تريانغل ا BC, donc c'est un triangle rectangle en A. إذا ضروري يكون عندنا المثلث قائم الزاوية ضروري. Très bien. Donc هاد l'angle هادي c'est un angle droit يعني زاوية قائمة وتيبقى عندنا هاد لي دو angle هادو دونك هادي وهادي. دونك هادي l'angle C و l'angle B تتسماو دو angle aigus. دو angle aigus يعني زاويتان حادتان. دونك شنو هي الزاوية حادة؟ Donc, angle aigu, et il y a l'angle dont la mesure est égale, donc compris entre 0 et 90 degrés. Donc, هاد les deux angles هاد الزاويتين هادو كيتسموا deux angles aigus وهادي angle droit. مزيان. Donc, دائما في المثلث القائم الزاوية donc le triangle rectangle تيكون عندنا ليبوتينوس يعني اطول ضلع في المثلث اللي هو الوتر. دونك هاد بي سي كتسمى ليبوتينوس. دونك ليبوتينوس هو اطول ضلع في المثلث القائم الزاويه. دونك هذا تيتسمى ليبوتينوس يعني الوتر. دونك دائما هذا الكوتي هذا تيكون يقابل الزاويه القائمه يعني كيشوف في الزاويه القائمه كيشوف في لونغل ضغوا. اذا هذا كنسميوه ليبوتينوس وتيكون هو اطول ضلع في المثلث. مزيان. Très bien. Donc, بالنسبة لهاد لونغل هادي دابا هاد لونغل عندها دو كوتي. دونك هاد الكوتي هذا كنسميوه لو كوتي ادجاسون. كيتسمى لو كوتي ادجاسون دو لونغل BCA. دونك غنديرو الشابو في السي يعني ان لو سومي ديالها هو السي. دونك هذا هو رأس الزاويه. دونك هاد الزاويه هادي عندها هاد الكوتي اللي هنا كيتسمى لو كوتي ادجاسون وهاد الكوتي هذا اللي هنايا تتسمى ليبوتينوس. تيبقى عندها هاد الضلع هذا هاد الكوتي هذا اش كنسميوه؟ هاد الكوتي كنسميوه لو كوتي اوبوزي يعني الضلع المقابل للزاويه سي. يعني الزاويه سي تتشوف في هذا الضلع هذا يعني مقابل الضلع المقابل كنسميوه لو كوتي اوبوزي. دونك لو كوتي اوبوزي اش دو لونغل BCA. Très bien. مزيان. دونك ضروري نتعرفوا على الاسماء ديال هاد لي كوتي. دونك بالنسبه لهاد الزاويات يعني كنشوفوا هاد الزاويه لونغل سي. دونك عندها هاد الكوتي هذا كيتسمى كوتي ادجاسون وهذا كيتسمى ليبوتينوس. دونك هذا كيتسمى ليبوتينوس وهذا لو كوتي ادجاسون وهذا الضلع هذا اللي كتشوف فيه دونك مقابل. دونك الضلع المقابل للزاويه كنسميوه لو كوتي اوبوزي دو لونغل بي سي ا. مزيان. يعني بالنسبه للزاويه بي كيولي لو كوتي ادجاسون هو هذا ولا البوتينوس كيبقى هو ولكن لو كوتي اوبوزي تيولي هو هذا. دونك الان غادي نبداو غير بالزاويه سي نحسبوا ليها غادي نحسبوا ليها نعطيو لا ديفينيسيون ديال الكوسينوس ديالها. مزيان. اشنو هو الكوسينوس؟ اذا الكوسينوس كنرمزوا ليه بكوس. كنديروا كوس وكنديروا الزاويه وكنديروا الزاويه بي سي ا. دونك نديروا بي سي ا اش كيساوي. دونك حنا خصنا نحفظوا هذا الشيء. مزيان. اش كيساوي؟ دونك الكوسينوس ديال الزاويه بي سي ا ديال هاد الزاويه هذه هو لو كوتي ادجاسون مقسم على لونغور ديال لي بوتينوس. دونك غنديرو هو لو كوتي ادجاسون sur l'hypoténuse. sur l'hypoténuse. مزيان. هاد لو كوتي ادجاسون تنديرو ديال لونغل
دو لونغل ا دو لونغل اش، بس حنا نرمزو لها نخدم الانسان نديرو لونغل سي، لونغل سي يعني لو كوتي ادجاسون يعني هذا الضلع مقسم على هذا الضلع. مزيان نعوضو حنا هنايا عندنا لو كوتي ادجاسون شحال كيساوي عندنا هنا 4 اذا غندير 4 سيغ شنو هو ليبوتينيس هو 5 هو 5 très bien مزيان. دونك لو كوتي دونك لو كوسينوس ديال هاد لونغل هادي هو لو كوتي ادجاسون سور ليبوتينوس. دائما كنديرو الضلع المحاذي على الوتر. مزيان نمشيو نشوفو دابا السينوس. دونك السينوس باش كنرمزو ليه كنرمزو ليه بهذا الرمز. دونك السينوس ديال اش ديال لونغل بي سي ا اشنا هو الضلع المقابل يعني لو كوتي اوبوزي سور ليبوتينوس. غنديرو لو كوتي opposé sur quoi? Sur l'hypoténuse. Sur l'hypoténuse. Sur l'hypoténuse. Très bien. مزيان. Donc, درنا الكوسينوس اللي هو لو كوتي adjacent sur l'hypoténuse. لو كوتي adjacent كيساوي 4 درنا 4. l'hypoténuse كيساوي 5 درنا 5. مزيان. نمشيو نشوفو دابا السينوس. كي تنديرو تنحسبو السينوس كنديرو لو كوتي اوبوزي يعني الطول ديال الضلع المقابل على مقسم على الوتر. دونك شحال كيساوي لو كوتي اوبوزي؟ عندنا فيه 3 وليبوتينوس عندنا فيه 5. دونك هذا هو السينوس ديال لونغل بي سي ا. نمشيو دابا نعطيو لا ديفينيسيون باختصار ديال الطونجونت. اذا الطونجونت دونك طونجونت دونك غنديرو الطونجونت ديال لونغل ترمزو ليه بحال هكا. الطونجونت ديال لونغل بي سي ا اش كيساوي؟ هو الضلع المقابل يعني لو كوتي اوبوزي سور لو كوتي ادجاسون. دونك غنديرو دونك لو كوتي اوبوزي sur H, sur quoi? Sur le côté adjacent. نعوضو دونك لو كوتي اوبوزي شحال تيساوي؟ كيساوي 3. دونك نديرو 3 divisé par quoi? Par le côté adjacent il y a 4. إذا هذا هو طونجونت. إذا دابا حسبنا الكوسينوس دونك هادشي خصنا نحفظوه. دونك الكوسينوس ديال لونغل بي سي ا هو لو كوتي ادجاسون سور ليبوتينوس يعني الطول ديال الضلع المحاذي على الوتر. مزيان. إلا بغينا السينوس هو الطول ديال لو كوتي اوبوزي يعني الطول ديال الضلع المقابل للزاوية. دونك الزاوية المقابل دونك الضلع المقابل على ماذا؟ على الوتر اللي هو ليبوتينوس. très bien. وعندنا الطونجونت هو لو كوتي اوبوزي سور لو كوتي ادجاسون يعني كنقسمو هاد الطول ديال الضلع المقابل على الوتر. نمشيو نشوفو دابا الكوسينوس والسينوس والطونجونت ديال لونغل بي دونك قبيله شفنا السينوس دونك كوسينوس السينوس الطونجونت ديال لونغل سي. نمشيو دابا نطبقو داكشي اللي شفنا على لونغل بي. دونك الا مشينا لونغل بي غيولي دونك فين هو لو كوتي ادجاسون. دونك غيولي هاد الكوتي اللي هو ا بي هو لو كوتي ادجاسون ديال لونغل ا سي. دونك ديال لونغل سي بي ا. دونك هذا غنسميو اش غنسميو لو كوتي adjacent de l'angle H CBA. Très bien. Donc هذا هو le côté adjacent ديال l'angle CBA وهذا هو ليبوتينوس. اذا تيبقى لنا هذا الضلع هذا اللي هو مقابل للزاويه. دونك هذا الضلع مقابل للزاويه اذا كنسميو هذا هو لو كوتي opposé
دو لونغل ضروري نحددو شنو لونغل دو لونغل اش سي بي ا. دونك درنا شابو هنا، علاش درنا في بي حيت بي هو راس الزاويه. مزيان تخي بيان. نمشيو دابا نحسبو السينوس. دونك تنديرو السينوس، نديرو الكوس ندوبل الكوس ندوبل الكوس. دونك كوسينوس يعني كنرمزو ليه بالكوس، وكنديرو الزاويه اللي بغينا كنديرو سي بي ا ضروري سي بي ا. اش كيساوي قلنا؟ شنو قلنا الكوس؟ الكوس هو لو كوتي ادجاسون سور ليبوتينوس. اشنو هو لو كوتي ادجاسون؟ هو ا بي. دونك غنديرو ا بي، هذا هو لو كوتي ادجاسون سور كوا؟ سور ليبوتينوس. ليبوتينوس سميتو بي سي، هذا هو ليبوتينوس هو بي سي. مزيان هو بي سي تخي بيان. نعوضو دابا اش تعطينا. دونك لو كوتي ادجاسون شحال كيساوي 3. لو كوتي اوبوزي ليبوتينوس كيساوي 5. احنا عوضنا، احنا لقينا السينوس كوسينوس تخي بيان. نمشيو دابا نشوفو السينوس. دونك السينوس ديال اش؟ ديال الزاويه سي بي ا اش كيساوي؟ دونك السينوس كيساوي لو كوتي اوبوزي sur l'hypoténuse. Donc le côté opposé هو AC. Donc on dit AC sur l'hypoténuse هو BC. Donc نعوضو شحال كيساوي AC؟ AC كيساوي 4 و BC كيساوي 5. دونك احنا حسبنا السينوس ديال اش؟ ديال الزاويه سي بي ا. نمشيو دابا نشوفو الطونجونت. دونك الطونجونت ديال الزاويه سي بي ا، شنو قلنا في الطونجونت؟ التعريف ديالو هو لو كوتي اوبوزي سور لو كوتي ادجاسون. يعني غنديرو لو كوتي اوبوزي هو AC سور دونك لو كوتي اوبوزي سور لو كوتي ادجاسون. شنو هو لو كوتي ادجاسون؟ هو AB. تخي بيان هو AB. دونك شحال كيساوي AC؟ كيساوي 4. وشحال كتساوي ا بي؟ كتساوي 3. دونك حتى هنا نكونو حسبنا الكوس والسينوس والطونجونت. دونك اون يوتيليزون لا ديفينيسيون. دونك استعملنا التعريف ديال السينوس والكوسينوس والطونجونت وحسبناهم انطلاقا من لو تريونغل ريكتانغل. مزيان. دونك الان غادي نمشيو نشوفو واحد البروبريتي تري امبورطون في التريغونومتري. دونك نشوفو كيفاش غادي نطبقوها في واحد التمرين تطبيقي بسيط جدا. دونك شنو هي القاعده؟ دونك لا ديفينيسيون ديال الطونجونت قلنا بان دونك طونجونت اكس مثلا طونجونت ديال واحد الزاويه، يعني كنديرو هي اش؟ هي السينوس ديال الزاويه. دونك سينوس اكس سور تنقسمو على الكوس اكس. دونك هذه هي العلاقه اللي كنجبدو بها الطونجونت اكس الا عندنا سينوس اكس وعندنا الكوس اكس. يعني الا بغينا الطونجونت ديال واحد الزاويه كنقسمو السينوس ديال ديك الزاويه على الكوس ديال ديك الزاويه وكيعطينا الطونجونت. اذا نمشيو نشوفوها في التمرين التطبيقي. دونك هذا هو التمرين التطبيقي. نحاولوا نطبقوا هذه القاعده هذه باش نجبدو طونجونت اكس. دونك عطاونا كوس اكس يعني اكس غيكون زاويه سي ان اونغل. دونك كوس اكس عطاونا كيساوي 1 sur 2 وعطاونا سينوس اكس كيساوي لا راسين كاري دو 3 sur 2 وقالوا لنا نحسبوا طونجونت. دونك غنديرو دونك غنستعملوا اش؟ غنستعملوا هذا ديفينيسيون. هذا اش غنقولوا؟ دونك غنكتبوا دونك calculons tangente x. اش غنكتبوا هنايا؟ دونك اون نكتبوا هذا لا ديفينيسيون. دونك عندنا طونجونت اكس اش كيساوي؟ كنقسموا سينوس اكس على كوس اكس. نعوضوا 3 sur 2 divisé par 1 sur 2. دونك اش يعطينا؟ دونك اذا كتلاحظوا معايا هنايا دونك عدد كسري نقسم على عدد كسري. دونك هاد القاعده شفتوها؟
يعني كنديرو العدد الكسري اللي فوقاني وكنضربو في المقلوب ديال العدد الكسري اللي تحتاني. دونك الاولاني هو هذا وكنضربو فاش في المقلوب في لانفيرس ديال التحتاني هو 2 sur 1. 2 sur 1 مزيان. هادشي اللي عندنا هنا. دونك هنا نضربو البسط في البسط مقام في المقام. دونك لو نيميراتور في لو نيميراتور ديناتور فوا ديناتور. دونك تعطينا لا راسين كاري دو 3 فوا 2 sur 2 fois 1. دونك غتمشي لنا هادي مع هادي غتبقى دونك نسامبليفيهم باغ 2 اش يبقى لينا لا راسين عندنا لا راسين كاري دو 3 sur 1 sur 1 اش يعطينا هو لا راسين كاري دو 3. يعني شحال لقينا في الطونجونت. دونك طونجونت اكس alors tangente x اش كيساوي لا راسين كاري دو 3. دونك حنا لقينا tangente x en utilisant هاد البروبريتي هادي.